يسعد أيامكم. الثلاث أستاذات هذول مشغولين بنفس الغرزة، وراهم نفس الفكرة. مثل ما انتم شايفين، كل ما أشتغل تطلع كل واحدة كأنها مختلفة تماما عن الثانية. ودائما كل مرة أشتغل واحدة لازم أسمع سؤال: وين الباترون؟ أو سوي لنا لها فيديو. آه، يحسبونها مختلفة عن اللي قلت لهم عنها قبل. خلونا نشوف الطريقة والفكرة وراء الشغل، ونشوف شلون راح نشتغلها. استخدم لونين مثل ما انتم شايفين المهندسين. استخدم يكون فيهم لون واحد مشترك، وانا وحظي بصراحة بالتوزيع وانا اشتغل يطلع، وعادة يطلع الشغل جميل، يعني الالوان تداخلها جميل. فانا مش شغلة بأليس كوتن جولد وابرة رقم 4. ابتدي باي واحد منهم. حلقة، اشتغلت 74 غرزة سلسلة. راح اشتغل سطر غرز حشو، اترك اول سلسلة وفي الثانية اشتغل غرزة حشو، واشتغل غرز حشو في كل السلاسل الباقية. واكمل السطر كله غرز حشو. اخر غرزة حشو في السطر، سلسلة الف الشغل. راح اشتغل في اول غرزة غرزة حشو، وغرزة نص عمود، وغرزة عمود. أعد 1 2، وفي الغرزة الثالثة أشتغل غرزة حشو. غرزة نص عمود وغرزة عمود. راح أترك غرزة 2، وفي الثالثة أشتغل غرزة نص عمود، عفوا غرزة حشو، غرزة نص عمود، وأيضا غرزة عمود. 1 2، وأشبك الثالثة غرزة حشو. وصلنا لآخر السطر. وفي آخر غرزة راح أشتغل غرزة حشو. أنا راح أبدل اللون الثاني. لو مشتغلين بلون واحد ما في داعي للخطوة هذه. اللون الجديد اشتغل غرزة سلسلة وألف في الشغل. اشتغل غرزة حشو في أول غرزة، غرزة نص عمود، وغرزة العمود راح اشتغلها في الغرزة اللي تحت. الغرزة اللي راح تحت راح اشتغل غرزة العمود. اترك 1 2، وفي الثالثة راح اشتغل غرزة الحشو وغرزة نص عمود، وغرزة العمود راح انزل تحت اشتغلها في الغرزة اللي تحت.
3 وأشتغل غرزة الحشو. غرزة نص عمود، وغرزة العمود راح أشتغلها في الغرزة اللي تحت، اللي هي نفسها اللي كنا مشتغلين فيها سابقا. 1 2 وفي الثالثة غرزة حشو، وغرزة نص عمود، وغرزة العمود راح أشتغلها في الغرزة اللي تحت. أبدأ السطر الثالث غرزة حشو في نفس المكان، وغرزة نص عمود، وفي نفس الغرزة اللي تحتها على طول راح أشتغل غرزة العمود. أترك غرزة ثانية، وفي الثالثة أشتغل غرزة حشو، غرزة نص عمود. في الغرزة اللي تحتها اللي كنت مشتغلة فيها سابقا راح أشتغل غرزة العمود. أكرر. هو اللونين طلعوا قراب جدا من بعض في المرحلة هذه، عشان كذا يمكن ما يبين بالنسبة لكم الفرق واضح، لكن مثل ما قلت لكم ان انا اعتمد على ان الالوان تطلع عشوائي تداخلها مع بعض وتعطي في النهاية الشكل النهائي. واغير كل لونين ما عدا اول سطر، اغير عفوا كل سطرين عشان يكون اسهل لي في اني اشيل اللون بدون ما اقص الخيط. هنشوف شلون احنا قربنا على اخر السطر. طبعا ممكن تشتغلونها بلون واحد، ممكن تشتغلونها بألوان سادة. غرزة بصراحة هي جميلة في كل الأحوال. ممكن تشتغلون فيها بطانيات، سكارفات. وهذه آخر غرزة، 1 2 وأشتغل حشو في الثالثة أو الأخيرة، وراح أغير الخيط، أشيل معاي الخيط من السطر الأول. بالطريقة هذه راح يكون كلهم شيلتهم في اتجاه واحد، وحيكون أسهل تنظيفهم بعدين، مو مضطرة أقص خيط كل شوية. سلسلة ألف الشغل وأشتغل غرزة حشو، وغرزة نص عمود، وتحتها على طول راح أشتغل غرزة العمود. أترك غرزة والثانية، وفي الثالثة أشتغل غرزة حشو، نص عمود، وغرزة العمود في الغرزة تحت. 1 2 وفي الثالثة غرزة حشو، وغرزة نص عمود، وتحتها في الغرزة اللي كنت مشتغلة فيها في السطر السابق أشتغل غرزة العمود. وهذا هو التكرار عندي. قربت أخلص ثاني سطر بنفس الخيط،
مثل ما قلت لكم أغير كل سطرين يكون أسهل في التنظيف. راح أرجع للخيط الأول، سلسلة ألف، وراح أكرر نفس اللي اشتغله في السطور السابقة. إذن هو تكرار بنفس الشغل. اشتغل بالخيط الثاني أيضا سطرين عشان يكون عندي الخيط كله في ناحية واحدة. مثل ما انتم شايفين هذا هو الخيط، شايلته على الجنب فيكون أسهل في التنظيف بعدين بدون ما أضطر أني أنظف بالإبرة كل الزوايد. طبعا هذا تفضيل شخصي، ممكن تشتغلون سطر سطر، ممكن تشتغلون سطرين سطرين. 50 سطر. أذكركم أن احنا نشتغل قياس 40 في 40. الحين عندي خيار أني أنهي أشتغل السطر الأخير غرز حشو، وأشتغل قطعة ثانية للظهر، أو أني أشتغل غرز الحشو وبعدها أحطها على قماش، أنهيها على قماش. وفي فيديو طريقة إنهائها على قماش راح أحط لكم الرابط في صندوق الوصف. أو أني أكمل بحيث أني أثني القطعتين على بعض، أخلي فيهم فتحة وأخلي فيهم فتحة عشان أدخل منها الحشوة. خلصت اشتغلت قطعتين، والمفروض كان ان آخر سطر يكون غرز حشو، لكن مو فارق وايد معاي. بكل الأحوال هو ما بقى معاي خيط يكفي سطر غرز الحشو، خليته مثل ما هو. وراح أوصل القطعتين في بعض، بعدها راح أركب السحاب. هو طبعا بما أنه هو غطا وسادة ما ينغسل كثير، يعني قطعة تزيينية، لكن بما أن احنا عندنا دايما في طوز وتراب فأشيل وأغسل بصراحة وايد. خلوني أركب القطعتين بعدين نشوف شلون راح نحط السحاب. راح أحط الخيط على إبرة، وراح أبتدي من هنا. راح أحط السحاب، أبتدي تقريبا من 2 سنتي 3 سنتي، ابتدي تقريبا من 2 أو 3 سنتي، أدخل الإبرة حاطة عقدة، ما أشدها طبعا عشان لا تطلع العقدة من الغرز، وراح أرجع لورا ورا المنطقة اللي طلعت منها الخيط، وقدامها تقريبا بنفس المسافة. راح أرجع من نفس المكان اللي فيه بداية الخيط، يعني راح أرجع الغرزة العكسية مثل ما يقولون، أيا كان تسميتها. نفس الشيء. بكمل على الجنب بنفس الطريقة.
نشوفها من الناحية الثانية. شايفين؟ راح أكمل الداير كله لحد تقريبا 3 سنتي من الجهة الثانية، وبعدها نركب السحاب. أجهز البكرة العادية، خيط من البكرة العادية على الإبرة وأحطها على 2. خلي الطول مناسب. وأعقد طرف الخيط. أشوف القياس، نضبط القياس مع بعض. أضبط السحاب، شايفينه طويل عن القطعة. راح أحتاج الجزء هذا راح يكون مخفي في هذه الناحية، فراح أحسبها معاي في القياس، وأيضا تقريبا مثله من الجهة الثانية. عندي هذا هو عرض السحاب المطلوب تقريبا، عفوا طول السحاب، فراح أقص الزيادة. وراح أقرب القطعتين هذول من بعض وأثبت بالخيط والإبرة عادي. ثلاثة بس، لأنه راح ينخاط مرة ثانية مع القطعة، فقط عشان ما يفلت مني التأكيد الفلاير ما يطلع، أو القطعة المعدنية للسحاب. راح أدخل القطعة هذه داخل، وراح ابتدي الخياطة من بعد القطعة المعدنية هذه اللي بالعرض. أدخل الإبرة من داخل السحاب، وإلا العقدة راح تطلع. وأدخلها قبل بداية الفتحة شوية، طلع الإبرة وأثبت بحيث إنه يكون بالنص مجرى السحاب، أو الخط هذا موجود بالنص، وأثبت
كذا مرة بهذا الشكل. راح أفتح السحاب وأضبط بحيث إنه يكون الحرف على حرف السحاب بالشكل هذا. أقرب ما يمكن، لأن في النهاية أساسا لما تنحشى أو تنحط الحشوة راح يفرق شوية، فما تخافون إنه راح يمسك عليه، لا ما راح يمسك. أستعين بالدبابيس. طبعا مادام راح نستخدم الدبابيس يعني ننتبه لاتجاهها وننتبه نشيلها كل شوية واحنا نشتغل. راح أخيط عادي جدا في الغرزة الخلفية يسمونها، مشكلة تسميات كثيرة. أصغر الغرز قد ما أقدر على أساس تكون ماسكة الشغل أثبت. أرجع لورا وأطلع من قدام مكان الخيط. طبعا الغرز راح تختفي، ما راح تكون واضحة، بس انتبه اني اشد الخيط بما ان الخيط اساسا فتلتين، شايفين مثل هني، فانتبه الى شد الخيط بحيث انه ما يكون في خيوط برا. شايفين شلون متقاربة الخياطة من داخل. راح أكمل الجهة هذه
ونشوف بعدين ايش راح نسوي. وصلت للآخر، ما راح أكمل في هذه الجهة، ما راح أثبت، راح أثبت الخيط في آخر مكان وصلت له، وبعدها راح أنتقل على الشغل في الجهة الثانية. ما انتم شايفين الخياطة من داخل متقاربة عشان تمسك، يعني ما تفتح معي مع الشد. شايفين أنا قربتها جدا لكن لا زال عادي، ما راح يمسك عليه. وراح ابتدي من الجهة الثانية أثبت بنفس الطريقة. ابتدي الدبابيس أو الخياطة من هذه الجهة عشان لو في أي زيادة أو تعديل من الناحية الثانية يروح. إذا كنت أضطر أقص أو أخفي راح يكون كله مخفي تحت، ما يكون ظاهر عندي برا. حط الدبابيس أو اللي تخيط على طول مو مشكلة بهذا الشكل. طبعا لما الشغل لازم يكون مفتوح. راح أخيط ونشوف في الآخر راح ننهي شلون من المكان هذا. وصلت للآخر، لازال الخيط على الإبرة. راح أسكر السحاب. الجزء الزيادة راح أضغطه تحت الجزء اللي فيه الخياطة هذا، وراح أشتغل بالعرض مثل ما سوينا في الجزء الأول. أثبته وراح أرجع أثبت الخيط قبل ما أقطع.
بهالطريقة أكون خلصت ويكون جاهز إني أحط داخله الحشوة.